الكلوب هذا هو كلوب ديستيني للشرشور دومبلوا اللي عندهم ان بروجي بروفيسيونيل بيان ديفيني، متكون من 16 باحث عن شغل يدوم 3 أسابيع. في الكلوب هذايا حبينا نبينوا اللي الشرشور دومبلوا ما يبقاش واقف على انه اعطوا لي والدوله ما عطتنيش. اليوم مش تولي باش تعدى الفا باس لاكسيون، اليوم باش يولي باحث عن شغل مشارك في العمليه هذيا، باش يولي ستار اكتور دون سا ديمارش دو ريشيرش دومبلوا. Enfin, des personnes qui vont finaliser leur liste d'employeurs à contacter, d'autres qui vont finaliser leur CV, leur lettre de motivation, leur carte visite, d'autres qui sont en train donc de préparer leur candidature, avoir des informations sur les entreprises, etc. Donc chacun, il organise son temps à sa façon et suivant le besoin qu'il a donc et qu'il a planifié. Oui, bien sûr, il y a toujours donc l'assistance et l'accompagnement des conseillers et qui se déplacent donc pour voir si certains ont besoin d'un appui ou bien d'un soutien donc pour finaliser leur travail. دخلنا في الكلوب، حسيتها بالحق بالنسبه لي انا حسيتها اون اوبورتونيتي، اون فري اوبورتونيتي، تعلمت منها برشا حاجات. اول حاجه تعلمت لا ريشيرش بيرتينونت دي زامبلوا، تعلمت زاده كومون ديفوالي لو مارشي كاشي، حاجه اول مره نسمع بها. انا قبل كيما اي جون كنت ديما نلوج في لي زوفر دومبلوا، توا وليت انا اللي نلوج على لي سوسيتي وانا اللي نبعث سي في نتاعي والكانديداتور سبونتاني. تعلمت زاده لي زوتي دو ريشيرش دومبلوا اللي هما اول نهار بدينا فيه خرجنا لي كومبيتونس نتاعنا، سافوار وسافوار فير وسافوار اتر. تعلمنا كيفاش نوظفوهم زاده باش نكتبوا السي في نتاعنا، تعلمنا كيفاش نكتبوا ليتر دو موتيفاسيون، تعلمنا الكارت فيزيت كيفاش نعملوا الكارت فيزيت نتاعنا، تعلمنا زاده لي زابيل تليفونيك كيفاش تكلم معناها لي زومبلوايور وكيفاش انت تحاول ميم سي ما عندهمش دي بوست فاكون كيفاش تحاول انت باش تاخذ منهم اون رونكونتر اكسبلوراتوار كوميم، حتى لو كان ما لقيتش خدمه تنجم تتعلم منها برشا حاجات. كي نعمل انتروتيان ويعيطوا لي كانت عندي بروبليم دو كونفيونس، بروبليم حتى فما اغلاط حاجات ما لازمنيش نجاوب هكاكا، ما جاوبت هكاكا. مي بعد التجربه هذيا وبعد الكلوب شيرشور دومبلوا عملت دي انتروتيان سيتي بيان معناها باسي. لا كونفيونس، لي ريبونس، ميم لي جيست سون بيان كالكولي. جبت الفرصه اخرى عملت فورماسيون كلوب دو ريشيرش دي زامبلوا اللي هي تعلمنا منها كيفاش نعملوا ليتر دي موتيفاسيون، سي في، وسيرتو طالب الشغل تو حاليا عنده كارت فيزيت، اللي نحن كارت فيزيت هذه نسمعها كان عند الطبيب ولا محامي اكسيتيرا. ومن خلال الكلوب هذا تعرفنا على برشا حاجات، منهم لي تري دي بيرسوناليتي اللي حددوا لنا لي تيب نتاع الخدم اللي نجموا نخدموهم، احنا شنو لي بوان فور وشنو لي بوان فيبل حتى اللي يكونوا فينا، حتى شنو الحاجات اللي نجموا نخدموا عليهم ونصلحوهم. شفنا زاده لي تكنيك دو ريشيرش دومبلوا كيف لي سي في معناتها ليتر دو موتيفاسيون، وتعرفنا على حاجه جديده اللي هي الكارت فيزيت، مش كان اللي يخدموا كهو حتى اللي دوموندور دومبلوا زاده هما عندهم كارت فيزيت. كي جيت الكلوب هو استراتيجيه معناها جيت تاكدت اللي انا كنت في طريق مش غلط، لكني ناقص مراجعات. راجعت الاستراتيجيه نتاعي في الريشيرش دومبلوا، لقيت بعض النقائص بما فيها السويفي المتابعه نتاع لي بيست نتاعك ولا لي دوموند اللي حطيتها، ما كنتش نعمل انا سويفي. تعلمت نعمل سويفي سواء مع علاقاتي مع الاشخاص اللي حكيت معاهم ولا مع المؤسسات كي نحط سي في، وحسنت زاد من السي في نتاعي كان ناقص يعني تستحق مراجعه، هو مش خايبه ما تستحق مراجعه. استراتيجيه اللي علمها لي جروب شيرشور دومبلوا نادي الباحثين عن شغل، هو خليني نرجع للطريقه اللي كنت نلوج بها على خدمه اللي هي كانت تنقص شويه مراجعات. افكتيفمون لقيت اللي صلحته بالكلاب. خدموا وطبقوا شنو عطيناهم احنا اليوم، فهمت؟ وثم شكون ان شاء الله نسبيرون بيان اللي من هنا للجمعه الجايه باش يصير بلاسمون ويصير لانسيرسيون على الاقل ثم 3-4 من الجروب هذايا، فهمت؟ وانا راها تجربه رايده لانها عملت نحن الاوبجيكتيف نتاعنا ان نلقوا خدمه. وعملت معاه لونتروتيان وبالوقت حكيت على الكومبيتونس نتاعي التكنيك والكونيسونس وكل شيء، وبالوقت جتني الفرصه باش نبراتيك لي كومبيتونس نتاعي.
وريته ديجا عنده خدمه مش ولده يخدم له فيها، قال له تحضر لك غدوه ما 3 بتاع العشيه ولا وقتها عنده بحذاه نص نهار. بالوقت قلت له ميساج لحظه تك تك ميم با 10 مينوت كملت له الخدمه وقلت له تفضل الخدمه نتاعك. بقى شوكي وكي ولا انتريسي وكي كيف نقولوا احنا مكبش فيا. عملنا دي اكزومبل في لونتريتيان دامبوش اللي هي حفزنا وعملنا الثقه في روحنا كيفاش نعملوا نمشي لو سوسيتي نقولوا رانا نحن فلان فلان فلان. دونك قبل كانت لونتربريز ديما تصدنا، اما تو نحكي على تجربتي لخاطرني عملت معناتها اكسبيريونس. في الاكسبيريونس هذه ديريكت حكيت لها من اج كازيت السوسيتي قالت لي سي بيان تري بيان، ما عندها ما خلتنيش باش تنفس، ما خلتنيش باش تحكي ديريكت. ما قالت لي جيبي لي ديبلوم ايغاليزي والسي في والليتر دي موتيفاسيون، قلت لها ديجا هما عندي في يدي جست ديبلوم ايغاليزي راني ما عنديش. قالت لي سي بيان لي 1 سبتمبر تبدي معانا. مشيت عملت ابل تليفونيك على اساس انا خرجت من عطاونا دي سيت في الكلوب كل شيء، خرجت معناتها لي سوسيتي اللي انا نجم نخدم فيهم. عرفت بروحي كيف ما شفنا في الكلوب معناتها شنو لازم نقولوا من اج جوسكا زيد، كيفاش نعرفوا برواحنا لي كومبيتونس، شنو نقولوا من الاول شنو اللي يجي من بعد وشنو الاخر. حتىش الغوميرسيمون معناتها حتى كي نكمل معناتها كل شيء غوميرسيمون اوكي قال لي اوكي معناتها مرحبا بك معنا، وبديت معناتها ديريكتومون زاده في الخدمه. انا فقط بالسويفي متابعه للاشخاص اللي كلمتهم ولا للشركات ولا للدوسيي كله لازم ديما تعمل متابعه وما تنساهاش المعلومه هذيك والفكره هذيك والحكايه اللي حكيت فيها مع شخص ينجم يكون عامل تالي ربما هو مازال ما جابش امبلوي. انا الشخص هذا اللي نخدم معاه تو هو عام كامل يلوج على خدام وحاول برشا مرات للي انا جيت وعاودت ذكرته وانتدبني. Les clubs de recherche d'emploi dans d'autres pays, notamment au Canada, ont fait leurs preuves parce qu'ils permettent aux chercheurs d'emploi de toucher le marché caché de l'emploi. Donc on sait que 70% des emplois sont accessibles, mais peu de chercheurs d'emploi y tentent. Donc 30% de chercheurs d'emploi qui prospectent à l'intérieur du marché caché. Donc l'intervention club va notamment permettre aux jeunes Tunisiens de pouvoir avoir accès à ce marché caché-là, aussi par l'accompagnement des conseillers qui vont, conseillers de l'ANETI, qui vont les structurer, les préparer dans leur manière de se présenter pour qu'ils aient une façon stratégique de pouvoir se démarquer par rapport aux autres chercheurs d'emploi.